الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك إني أستغفر لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا حكيم أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك فتنا ليوسف بالقول يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا نؤاخذ خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف ودخلوا عليه فعرفهم منافقون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بيوم لكم أبيكم فلا ترون أني ألقي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تفرحون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقالوا إن كان يجعلوا بضاعتهم في حيث لعلهم يعرفونها إذا رجعوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع الكيل فأرسل معنا أخانا فإنا له لحافظون قال لا أملك عليه إلا كما أمنتم على أخيه من قبل فالله خير حافظا والله أرحم الراحمين ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعة ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونبيع لنا ونحن وأخانا ونزداد كيل بعيد ذلك كيل يسير قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوا موثقا قال الله على ما أقول وكيل وقال يا بني آدم بباب واحد وادخلوا بأبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم فاتقون ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا عاجله بنفس يعقوب وقالها وإنه لذو علم لعلمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف أوى إليه أخاه قال إني أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في عجينه ثم أدخلوا الميت والعيدون في المساجد قالوا وأقبلوا عليهم هذا تحريون قالوا نحن سمعك بالمجال حفظ وحيد وأنا به زعيم قالوا الله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سابقين قالوا فما جزاؤه ينظر إلى ذنبه قالوا جزاؤه قوم وجد في رحمه فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بحميته قبل رعايته ثم استخرجناهم من آيته كذلك كدنا ليوسف ما كان أن يبدأ الله فيه بالبيت إلا أن يشاء الله أرفع درجات من يشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق أسرق أخذ له يعقب فأصبنا يوسف في نفسه والمديا له قال آمنتم شر مكان والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له وما شيخا كبيرا وإذا أحدنا مكانا إنا نراك من المحسنين قالوا معاذ الله إن نقبل إلا هو وسلام تعالى عنده إلا إذا ظالمون فلما استيأسوا منه فرسوا نجيا قال كبيرهم ولم تعلموا أن أباهم قد أغار عليكم موثقا من الله وكرام بما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذنني أبي ويحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا ما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل الله الذي كنا بها ربنا الذي أولنا بها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا وصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا سوف على يوسف وبيضيناه من المسلم والرضيم قالوا تالله إن تذكر يوسف حتى تكون حرما أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي ونفسي إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
عليهم ولا الضالين. يا بني آدم لا تمسسوا بيوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا هم جاهلون. قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إلا من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد أثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال ما تخرج عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وزن أبي يأتي بصيرا فأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصل الخير قال أبوهم إني لآتي ريح يوسف ولا تكذبون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير والقوم على وجهه فقد بصيرا قال يا قوم لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف وإليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه عن العرش وخرجوا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بالبدر من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي فربي يحكم بما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يجمعون ربهم يكتبون وما سوى الرسل المؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إلا بكل العالمين. وكأين من آية السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي يدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولتأخذن الذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأسوا صراطا وأنهم قد قربوا جاءهم بأسنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا على القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم الأمثال وإن ربك لذو مغفرة للناس على ذنوبهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا نزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بميزان عالم الغيب والشهادة كبير المتعال سواء منكم من سبق ومن جاء به ومن ينطق بإليه وسالك بالله له عاقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يهتدي ما بقوم حتى يبدلوا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال والذي يريكم الضر وطمعهم ويشرب سحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة بحكمته ويرسل الصواعق ويطير بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا بقدر وفيه إلى الماء ليبلغ فأكبره بباطله وما دعاء الكافرين إلا في ضلال وإلا أن يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال الله أكبر قل رب السماوات والأرض قل الله ولا تتخذوا من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كربه وتشابه الخلق عليهم قل إنه خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا
أعطاهم من الفتاة ويقول الذين كفروا لست مرسلا وكفى بالله شهيد بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستخفون الحياة
نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتي بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا ولتعبدن الذين كفروا عليهم ربكم لنخرجن الظالمين ولنسجنكم الأرض من بعدهم ذلك بما قالوا مقامي وقاموا عليه واستفتحوا وخاب كل جبار عليم من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يهلككم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وضربوا لله جميعا وقالوا الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل تغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا جزعنا وصرفنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم واستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتم من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. يرفع الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قولهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله وتمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب إنهم أضل كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسمعت من ذريتي بواد غير ذي زرع وعند بيتك المحرم ربنا إني صلاة تجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن ولا يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي سميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم يوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا اغفر لنا إن أجلنا قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم عند الله
ولا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أتانا من الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح
وجعلنا في كل أمة رسولا منهم يدعو الله ويتبع الله ومن هدى الله ومن حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهل بما يبعث الله به نارا ولكن الناس لا يعلمون يبين لهم الذي يختلفون فيه ويعلم الذين كفروا انهم كانوا كاذبين انما قولنا لشيء شاء ونقول له فيكون والذين امنوا بالله من بعد ما ظلموا لهم ياتهم في الدنيا حسنه فاجر الاخره لو كانوا يعلمون الذين صبروا على ربهم وذكروا الله ارسلنا من قبلك رجالا من الذين كفروا والذين كنتم لا تعلمون بالبينات والزور وانزلنا اليك ذكرا لتبين للناس ما نزل اليهم ولعلهم يتفكرون أفمن الذين مكروا السيئات يخسف الله بهم ورسوله يأتيهم عذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم ثم هم في معرضون ويأخذهم على قوم إن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتغير ظلاله واليمين والشمال سجدا لله وهم كافرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون لما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلها إنما هو إله واحد وإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض ويهديه واصلا وإلى الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم ضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الله عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون يكفرون بما آتيناهم فسوف تعلمون ويجعلون لله إلها نسيبا إذا رزقناهم فلا يتصرفون عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون كما يشرع لهم يتوارى من قوم من سوء ما بشر به يمسكه ولا هو له يسر في التراب ألا ساء ما يحكمون الذين لا يؤمنون بالله والقدر سوء الله وسبحانه وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى وإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون فتصف ألسنتهم كذبا أنهم الحسنى لا يعلم لهم النار وأنهم مفرطون والله أرسلنا إلى أمم من قبلك فزينوا للشيطان أعمالهم فهو وليهم لهم عذاب أليم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين له الذي اختلفوا فيه وهو عرض لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء طهورا فأحيا بقولها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإنا كنا عن عبرة نسقيك مما في بطونه من بيضة ولبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحاه إلينا تأتي من الجبال بيوتهم شجر ما يعرشون ثم تهيئهم بالتراب الرسل يصوم ربهم هدى يأخذ ببطونها شراب وأكمله فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خالق رسولكم ربكم ومن كل رب إذا فتبلغوا بالهداية بعدكم شيئا إن الله عليم خبير والله فضل بعضكم على بعض الناس والذين فضلوا في الغد يسلم على ما لهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفظا ورزقكم من الطيبات لكم الباقي يؤمنون بنعمة الله فيشكرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيء لا يستطيعون ولا تظلموا بالله مما إن الله يعلم ويذكر ما تعلمون ضرب الله مثلا رجلا لا يقدر على شيء ورزقناه بشخص حسن فهو ينفق بمسر وزرع هل يستوون الحمد لله ومثلهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشابهين وضرب الله مثلا رجلين احدهما بكم لا يقدر على شيء وهو يرونه مما يوجهون اليه بخير هل يستوي هو ومن يعلمه على صراط مستقيم الله سمع الله لمن حمده الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد موعدها ولا تعبدوا الله عليكم كريما إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالذين نقضوا أيمانهم تتخذون أيمانكم دخلا بينكم وتكونون من أموالكم ما يريدكم الله به وليبين لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة وليذل من يشاء وينصر أعمالكم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم وتكونوا مثل بعضكم إنما يبلوكم الله به وليبين لكم. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم وتتخذوا بعضكم بها وتذوقوا السوء بما صدقتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما علينا لكم يعبدون ما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا واتقوا بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه الذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله الروح القدس من ربك ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يولونه البشر الإسلام الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يتذكر الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. ومن كفر بالله من بعد إيمانه إلا من كره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرع الرسول صلى عليه ومن ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة والله لا القوم الكافرين. أولئك الذين تبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم أولئك هم الغافلون. لا أمانهم إلا أبدا خاسرون. ثم إنهم الذين هاجروا من بعد ما فتنوا جاهدوا واصبروا إن ربك لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس بما يوم نفسها وهم كافرون سمعت وهم لا يسمعون. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة فيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليهم من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ثم ان ربك الذي عمل السوء بجهاله ثم تابوا من ذلك واصلحوا ان ربك من بعدها لغفور رحيم ان ابراهيم كان امه قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شريكا بخلقه اذ اجتباه وهداه الى صراط مستقيم واتيناه في الدنيا حسنه وانه في الاخره لمن الصالحين ثم اوحينا اليك لتتبع مله ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين انما جعل السبت على الذين اتقوا فيه والتوحد ليحكم بينهم يوم القيامه فيما كانوا فيه يختلفون ادعوا الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن ان ربك هو اعلم من ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به وان صبرتم فهو خير للصابرين واصبروا ما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يذكرون ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون الله اكبر سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام